شيخاوات جنتوا تاندا جولي أسلوب تتنا إجامت رب الراقب إجامت رب الراقب إجابودا رب الراقب إسنيس جولي تنا قمدني تم والقاتني دوران نجان تاو جردني نمني وقا قمدي ميرا خيسا قلا وقا عريس ميرا خيسا قلا يرو لمن تنا واركا بر ريتي حمتو قباتني تي ميتي جولي تينيا قمدني فولدرا في ربي سنا قمتشيسو ديني في قمدني الحمد لله رب العالمين ونين انجتشو فدو تقفرت ربي تكجوم ستني شركي رافقاتني فرقة أدى رافقاتني بدع أدى لكفتني أكما قافدر جولين تيسن كيس عدلت شيخ عبد الله إبراهيم بوخي تي في أحمد يوسف عبد الله تي في أحمد يوسف عبد الله نبيتني أحمد يوسف عبد الله warri biyyaani beekan yookiin abbaa rufeeydaa jaaniini kanuma isin dura dhaabbatu kana isaa fi Ahmed Yusuf Abdullah isaa fi Jamaal Yusuf Ali rabbi rahmataa godhuufi nu sadeen biyya tanarraa baanee biyya teenya tana biyya xiqqaa guddaan isiidha shirkii malee shirkuma san ibaadatti beeytu kanuma nama gabbaruu san ibaadatti beeytu namaaf gaqqabuu ibaadatti beeytu kan ormi keenya gaafa duraanii jiru abbaa baluu mooylinni keetu dura kiisha nu kaayadhu azaaba dura jaan ummanni keenya gaafa dura isaan tawassula seenan duuba hawaasa keenya kana jarri sadeen sun waa hubachiisee ijoolleen eegas booda akka sheekh maadiifan akka sheekh Ahmad Muusoofan ichi booda lafaa kaanii biiti teenya har'aan tana biyya sanirraa deemtee biyya toohinni sheekotiin keessaa toohida ijoollee xiqqaa guddaa manguddoo dhalaatii fi shamarran dubraa manguddoo dhiiraatii fi dargaggeessa dhiiraa kan biyya biraa dhufe biyya tanatti isaan bira dabre biiti biraa akka qoodarraa fudhattu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa biyya tana godhe jechuu shirkii sanitti ni deebitanii shirkii wanni dhoorku quraana rabbiiti qaala allahu subhaanahu wa ta'aalaa ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت ولقد بعثنا لقاني ارقني في كل أمة شوف أمتا خيسني ارقني رسولا ارقى أن اعبدوا الله ربي قبر هذا واجتنبوا الطاغوت طاغوت الرافقات هذا طاغوت يجون شوفوا ما ربي قد قبر موت ملائكاته أنبيوته لغته جنيته أما حواسني خيني توقتو كوني جرى من قدو خيسا خوغا روبا دابي بكا شموتي أفيلن بكي أچي شمو أفيلي روبا بربادو سن خيسان دابم يوكين أمو واندر ديفني خناف روبا دمني برخان ديم تخجيهم دابم خناف هو خون شركي دوانا كثير رافقات شو قبدر كلماتنا ونرقى جيلتو شهادة أن لا إله إلا الله جيتو ترقى جيلتو حقا قبرمان ربي مليه هنجرو جيتو ترقى جيلتو أولياء ربي قد قبرمون هنجرو ربي سبحانه وتعالى سورة زخرف فيزة تجو مالي وان كان قبرتني وقاجانين والذين اتخذوا من دون الله أولياء وري ربي قدتي أولياء جي ربي يامي أولياء غندي شيء يجوسني غافدر والذين اتخذوا من دون الله أولياء وري ربي قدتي أولياء قدتن ما قبرتنو قاجانين ما نعبدهم
إلا ليقربونا إلى الله زلفى قال ربي تكنوا ديسنيف مغانتا كانوا رابتنيف سرات الرتي أكبو ياك يا مادا مغانتانوا رابتنيف مليه انقبر رجاني ربي الرا أكوانوا فورنيف مليه انقبر رجاني ربي سمي أميغتي أميني بينا نما في جني أميني بينا ربي نوده بريهاني بينا تقرب مغر ربي تكنوا ديسنيف قبر رجاني ربي سبحانه وتعالى مالجين أرمخنان مشرك جي يا رب سبحانه وتعالى خناف سن كيساس ديبنيتي أما صدركان نتجر صدركا بريدو لمي تو قيودو في خرا خنتي سنغورسي شيكوتيني سنغيرتي حاجة غندا كما دوبات إنسانه وايسنتي آسو هندقينا أكاسما بدعة روان بدعة جامور فقادا إبادان بدعة دان دلق بدعان كيسا دفته نمران كيبلمت نبي صلى الله عليه وآله وسلم كجو من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد نمر أمريتين كيسا دين كان كيسا وان نران تنفده إسرد دي بتبياق يا ما إسا اتقافة ماجد خناف شركي رافقادا بدعة رافقادا جوابت يغانا كنجي براتوتا فوانين دامسا أبو تجر براتوتا بكتنا هدو دوانتي براتوني خينيا علمي شريعة براتودا أدابا خيسن برا بكتنا دوفتن أدابا خيسن برا بكا علمين جرتو هندنا قل جرتن علمين سنمو ربي فمليوان براتي يتوهم قبل علمي رب ما فتوه قبل رسول عليه الصلاة والسلام طلب العلم فرض على كل مسلم ومسلمة علمي برباد درقمة شوف أنا ما مسلمة إيراتي بي انت لو مسلمة رت علمي برباد درقمة جي درقمة جتشون والرب سبحانه وتعالى تنقبر مجتشون علمي خيست شوران بربادنا بكمتين بربادنا العلم نم لكنا ما إذا أنتم تواضعنا ما خنو قبل ابتكيسو الردون المنا ما عرندنا مكا علمي تيني بكمتي برباد جاب علمي بكمتي تين برباد خانار كني تين برباد قياك يا مادا ورئي إبدا ربي سبحانه وتعالى إسان قطعة خيسة أركم تاجتو علمي وقابر تماسي تدلقوا قبل علمي قابر تنبرني علمي سجلايات لأني علمي دلقوا برباد إتادلقوا وان كتاب ربي أركتن نوخنا فلاني قال حديث كتابني 40